ابو زيد تشيل وياه، واللي يرمي بكيفه ويستهتر بارواح الناس عمي، حتى ذا بطوبه ويصيب له واحد، بعرس ويصيب له واحد، بعراضه ويصيب له واحد، يتبختر هم ما إلى عرب تشيل وياه. اللي يسوي دقات، ولو انا رافض الدقات، ودائما اصرح بالاذاعه، بالتلفزيون، بكل مكان، بالمجالس، اقول لهم عم الرمي لا الرمي، مو ليش؟ حفاظا احنا ناس مكتظه، هي المدينة مكتظه بالسكان، فهذا الرصاص وين يروح؟ يروح بالوادي، فلذلك تشوف خطابي من هالجانب هذا. فانا بالنسبة لي لا الي علم ولا ادري، والموضوع صار اني، واليوم انا محول بسادتي، بجاويدي، بعربي، ما يريدكم الا بختكم، ما يريدكم الا دينكم، ما يريدكم الا مروتكم. ترى الدين والمروة والمعروف مش كل واحد يمتلكهن. وشكرا جزيلا. ابو ياسر على شغله.